معنا سيادة السفير مرة أخرى. اتفضل يا فندم. كنا بنتكلم على الأجواء بعد الحادث. سيادة السفير زي ما كان مع حضرتك. اتفضل. كنا بنتكلم على الأجواء بعد الحادث، ردود الأفعال يعني حضرتك في حالة طبعا من الحزن، يعني أجواء شركة الطيران الإثيوبية والخارجية الإثيوبية والدوائر الدبلوماسية، في حوالي 30 أكثر من 30 جنسية على الطائرة. السفراء كانوا بيتبادلوا التعازي، الجالية المصرية تفادت وعبرت عن يعني التعازي وحالة قوية جدا من التضامن. طبعا اسر طاقم الطائره كانوا متواجدين في المطار لما حصل انه عقدنا اجتماع مع الجانب الاثيوبي للحصول على البيانات المطلوبه. يعني ان شاء الله يعني نتمنى ان تكون اخر الكوارث وهيجري يعني عمليه تحقيق متكامله اعلنتها شركه الطيران الاثيوبيه في اسباب الحادث، وهم تعهدوا طبعا التعاون التام في مسألة التعرف على جثث الضحايا والجسادين ثم نقل الجسادين ووفقا للأعراف وإصدار يعني في مراحل بتبقى حضرتك طبعا بعد كده طبعا يا فندم. طبعا شهادات الوفاة الرسمية إلى آخره يعني. هل حضرتك في وسائل الإعلام الأثيوبية تم إلقاء اللوم على أي حد؟ حد قال إيه اللي حصل؟ هل هو نوع الطيارة؟ هل هو خطأ بشري؟ ولا لسه ما فيش أي تقارير عن هذا الأمر حواليك في وسائل الإعلام الأثيوبية؟ لا يا فندم، حضرتك هم ملتزمين جانب الحذر والحرص كده في يعني التكهنات. هم اعلنوا ان هي طلعت 38 صباحا، بعد 6 دقائق الطيار طلب العوده لمطار اديس ابابا. بعدها ما فيش فتره للغايه اختفت الطياره من على المطار، والاهالي في المنطقه المحيطه اللي هي تبعد حوالي 60 كيلو كده جنوب شرق اديس ابابا افادوا انه يعني في السقوط الحر الطائره السماويه انفجار. توجهت يعني الطيارات وسيارات الاطفاء. اول ما وصلت حضرتك كان يعني جرى التاكد والاعلان عن انه ما فيش ناجين من الحادث، وبداوا الاتصالات بالسفارات تباعا. واحنا كنا بينما تقرينا حتى مؤشرات اوليه كده في احتمال لوجود ركاب، وشكلنا غرفه العمليات وبدانا زي ما حكيت لحضرتك. اكيد يا فندم. وربنا يصبر يعني ذوي الضحايا ان شاء الله يا فندم. ربنا معاكم يا فندم، وتاخدوا بالكم من اهالي الضحايا، وان شاء الله نتابع مع حضرتك. سياده السفير اسامه عبد الخالق سفير مصر في اثيوبيا، بشكرك شكرا جزيلا. شكرا جزيلا. حضراتكم شايفين طبعا